60 غرام. عطيني 4 ديال الخمارات حمر وجوج فانيات. اهلا، في الفيديو ديال اليوم غادي ندير الكاطو ديال العيد لاول مرة. كنت نهضر مع ماما واختي appel vidéo، كانوا يديروا الكاطو وهما اللي قالوا لي نوضي ديري شوية كاطو، ودرتها بصح. دخلت اليوتيوب شفت واحد جوج ديال الغريبيات، مع انا كنموت على الغريبيه، كتبت المقادير وهو نشري المقادير، ومن تما فت عند مول الفران باش نقول له يعطيني الصني. ايوا قال لي كلشي راه عامر وما كاينش الصني. بقيت نقول دركا كي غادي ندير لهاد المقادير اللي شريت. مشيت للدار وقلت غادي نديرهم في اي حاجة ديال الحديد كما جات. الغريبيه الاولى كانت ديال noix de coco، درتها وجبت الطويجينه والصينيه، درت لهم ورق الطبخ ومرمتها في سكر glacé، جات cute جات مشققه، وحطيتها وديتها للفران وتسنيتها حتى طابت، ورجعت باش نخويها حيت كان خاصني ندير فيها عاوتاني الغريبيه الاخرى. وجات واعرة، كانت تشهي ريحتها بزاف، مع كنت صايمه ما قدرتش نصبر فوقاش ندوقها. مرمر المغرب دقتها، واش منك يا غريبيه، واش منك يا تعليكه وهشيشه. مانيش نشكر راسي ولا زعما شكر روحو، ولكن والله الا جات فنه. انا كتعجبني الغريبيه وكانت كديرها لي ماما بزاف، وكنعرف السلاكيه من المليحه، وهذه مليحة. الغريبيه الزاوجه ديال القوقاو واللي درتو يدفى في الفران في الاول، عاد تكاكيت بلي ما عنديش باش نطحنو. ايوا ما كان عليا غير نستخدم السنطحه ديالي وندق على جارتنا، وطلبت عليهم مونينكس اللي كيطحنوا فيها القوقاو. ما كانش عندي بديل، ما قد شريتهم قوقاو حمرتو. المهم شكرا ليهم. حطيت المقادير حدايا وطحنت القوقاو وخلطت كلشي. هي قالت خلطوها وديروها ترتاح على الاقل نص ساعة في الثلاجة، ولكن انا صراحة ما خليتهاش ترتاح حيت كان خاصني نرجع نديها للفران قبل ما يبلع. كورتها ودرتها في اللوز، وعاوتاني درتها في الصينية والطويزينه، وعاوتاني ديتها على سعدي وعدي، وحالتي حاله وانا هازه الصني والطويزينه بيد وحده ونصور وظلام الحال. واصلا ما كنتش موجده الفطور حيت هادشي اصلا قال لي راسي نوضي ديريه حتى للربعه ديال العشية. وهذه هي اللي ما كنتش متوقعه نهائيا انها غادي تجي زينه. قلت غادي تجي كل حجره حيت بزتها بزاف، ولكن جات معلكه واحد التعليكه خطيرة وجات بنينه، والله ما نويت عليها، حمقتني. واخا الشكل ما جاش كيف ما شفتو عندها، ولكن والله الا البنه جات واعرة. داكشي اللي شاطو ما قدش في الصينية طيبته في الدار في كاع الفران، وحرقت كلشي تقريبا نسلكو 4 ديال الحبات. كنهودو لتحت كيتحرق من تحت وما كيتحمرش، كنطلعو الفوق كيتحمر الوجه وما كيطيبش من التحت. مزيان شي الاخر سلك حساب في الفران ديال الزنقة. وهادشي اللي كاين، كنتمنى يعجبكم الفيديو وكنتمنى تجربوا اي حاجة.